Salut tout le monde! On se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo de notre formation Arduino. On a expliqué dans la première vidéo c'est quoi une carte Arduino, sa décomposition. On a vu aussi les différents types des cartes. Cela veut dire que je finis le côté hardware. Tout d'abord, c'est quoi le hardware? L'hardware, c'est l'ensemble d'équipements les نخدمو به. Dans notre cas, c'est le matériel électrique et électronique qui m'a la carte Arduino اللي déjà ou les composants اللي حنشوفوهم tout au long de la formation كيما les capteurs. دوكا نشوفو deuxième côté de l'Arduino اللي هو software. Software, c'est logiciel اللي يكون في البيسي اللي تخدم به اللي حتبروغرامي فيه تكتب فيه طون بروغرام اللي تاشا واحد يديرهم يتو قبل ما تبعتهم لا كارت اردوينو ديالك يسحقوا على انترفاس تخدم فيه. في نوتر كا انا حنخدمو بلي دي يو ديال اردوينو. Tout d'abord, la réalisation des projets جزء على des étapes. Le montage électronique et après la programmation logicielle, ensuite téléversement la carte. La deuxième et la troisième étape, نسحقو فيهم l'IDE. L'IDE est l'abréviation d'un environnement de développement intégré اللي هو fourni par Arduino. حنريديجيو فيه le programme ديالنا qui va piloter le montage électrique, plutôt électronique. Bon, comment obtenir l'IDE ديالنا هي كما قلنا في الديبي. Arduino c'est open source, فما طابي في جوجل راح يخرج لك العفايس تاعه و بليس gratuit. سما يسوفي برك طابي Arduino IDE. la première اللي تخرج لكم ديروها سكروليو شويه ديركم هنا كامل لي فيرسيون سا ديبون لاباري اللي عندكم. زعما اللي عنده ويندوز يدير الاولانيه just download. bon on a vu que عندي déjà مانيش نعاود نطلعو فانتوما ديرو enregistrer بعد تجيكم هادي عبزو فيها غير next. نحط لكم فيديو في لا ديسكريبسيون بلا ديتاي كيفاش طلع الفيديو ديالك. اون فوا يتانستالا راح تجيكم نيكون هادية ديال اردوينو ديالكم ونسيوها باش نبداو نبروغراميو. دوكا راح نشوفو كامل لا ديكومبوزيسيون ديال لي دي ديالنا وكامل واش فيه واش راح نسحقو وكيفاش نخدمو به. اون فوا لي دي ديالكم يتلانسا راكم راح تلقاو هاد لا فونيتر. ديجا لي دي ديالكم ديفيزي لكات بارتي. الاولانيه هاد الكري الكبيره اللي حنا نديجو فيها البروغرام ومن بعد لابا تاع لي بوطون هادي ولا بارتي نوار لهنا ولا باغ الفوقانيه. بون ديجا لا بارتي الكبيره هاديه اللي راح نريديجيو فيها البروغرام واللي هي صح ديجا ديفيزي لزوج فيها لا بارتي تاع فويد سيت اب ولا بارتي تاع فويد لوب. انا هنشوفو ابري بالديتاي كي نبداو نبروغراميو مي لا فايس لازم تعرفوهم كو شغل اشاك فوا تكونوا حد بروغراميو لازم تحطوا مع الاول كامل لا فايس راكم رايحين تخدموا بهم وهاد العفسه تحط في الفويد سيت اب. تما باش لازم لاردوينو ديالكم ولا لا كارت ديالكم تعرف بكامل واش رايحه تخدم في الديبي. تما ديكلاريو لها كلش. اون فوا سي بون خلاص كلش راهم ديكلاري تحطوا اللوب وتبداو تخدموا البروغرام ديالكم. تما هذوك العفايس اللي ديكلاريتوهم اللي كاينين في لاكارت راكم حتخدموا بهم واش راهم رايحين يديروا. وكاينين اوتر رومارك يسوفي جوغ لا بوكل هذه تاع سيت اب ديكزيكوتا خطره برك عند الدخله. تما يسحق برك اختار الاولانيه يعرف بكامل واش راح يخدم ومن بعد يجي اللوب اللي راح جوغ سيتون بوك اللي تتعاود شحال من خطره سا ديبون البوزوان ديالك. تما
جون هذوك لا فيس اللي ديكلاريتهم انت في الديبي كابابل يكون عندهم بليزيور طاش لا ديكلاريهم كامل في اللوب. ومن بعد عندنا لهنا هاد لابار فيها دي بوطون اللي عندهم جون دي زاكسي العفايس. الاولانيه ديجا غير ما ديروا لا سوغي راك شايفه يجيكم من الاخر ديالها لهنا فيريفي، ولكن ما نعيطوا لها لهنايا سي كومبيلي. اون فوا تكتب ان بروغرام ديالك لازم تعرف اذا كاين دي فوت سورتو لي فوت دو سانتاكس. كي تكتب البروغرام ديالك تكومبيلي لهنايا حتخرج لك لتحت في لا فينيتر تروازيام هاديه اذا كاين ايرور ولا لا، واذا كاين ايرور واش من ايرور راهي. ومن بعد عندنا لهنا تيليفيرسي تما اون فوا سي بون البروغرام ديالك درتو كومبيليتو ما كاش فوت تيليفيرسيه تما تبعتو لا كارت ديالك. شفنا في لا بروميير فيديو كيفاش تبعت من اردوينو البيسي الاردوينو بلوتو. اون فوا تاني تكون تيليفيرسي رايح تجيكم لهنا شغل ليطا تاع تيليفيرسيمون ديالكم واذا تيليفيرسيمون سي بون ولا مازال. كاين هاد ثلاثه تاع لاكسي رابيد. الاولانيه زعما كي تكون تخدم باه تحب تحل اكزامبل جديد دير هادية لهنايا بوغ اوفرير ان بروجي ديجا راهو ولا دي زيكزامبل عندك، وهادية كي تكون تخدم بوغ انريجستري. كي كنا نشوفو في هاد لابارتي شفنا لابارتي الاخرانيه شنو شغل الافيشور تاع اللي يقول لك اسك كاين غلطه في البروغرام ديالك ليطا دو تيليفيرسيمون وهاد العفايس. لا ديرنيير بارتي في لي دي يو هي لابار الفوقانيه بون اللي كاينه في بلوبار تاع لي لوجيسيال. حنا واش نسحقوا نعرفوا في لي دي يو ديالنا كو لهنا فيشي راكم حتلقاو دي زيكزامبل شغل كي تطلعوا ديجا لي دي يو ديالكم كاين دي زيكزامبل دو باز تخدموا بهم ولا دي بيبليوتيك اللي راكم حتسحقوهم ابري. وماشي غير هادوما شغل تقدر زعما تطلع انت زعما دي زيكزامبل عندك ان بروجي ماكش عارف كيفاش تبدا تخدم فيه طلع البيبليوتيك ديالو تبدا تخدم شغل منه. عندنا تاني عفسه اللي لازم شغل نعرفوها سي شغل زعما كي سي بون خلاص كملنا الخدمه ديالنا وانا حابين تيليفيرسيو من اردوينو من البيسي الاردوينو بلوتو. عندنا دو زيتاب شغل لازم ندوزو عليهم. الاولانيه نجو لهنا تحطوا التيب تاع لا كارت ديالك شغل هذه عفسه نيسيسار لازم تحطوش من تيب دو كارت راك تخدم به سينو كي تيليفيرسي اي حد يجيك غلط ولا يدير بروبليم دو تيليفيرسيمون. دوزيام تروك سي البور هادي بون انا لهنايا راهي جايتني شغل ما كاش باسكو مانيش مبلاصيه اردوينو في البيسي. اون فوا تبلاصي اردوينو في البيسي وتكون حتى ليفيرسي لازم تجي لهنا بور او حيقول لك واش من بور راه كونيكتي مع اردوينو تشيكيه برك وتيليفيرسي باش ما يصيرلك حتى بروبليم. ابري فوار الكوتي سوفتوير والكوتي هاردوير تاع اردوينو دوكا نشوفو اون اوتر ايتاب اللي هي لا سيمولاسيون. واش معناتها اون سيمولاسيون؟ دوكا انا عندي ان بروجي قبل ما نرياليزيه في لا رياليتي نحب نسيي باش نشوف نكون بالك سور بون ماشي 100% مي او موان 90% واش راه ناقصني اسكو حيمشي البروغرام اللي درتو باش نشوف او موان واش يمشي واش ما يمشيش. نسي دي تيست تاع بليزيور كابتور بالك اللي مانيش حنسحقهم ولا بالك كابتور خير من كابتور راني حنخدم به. تسمى هاد ليطاب تعاون بزاف. وتاني شفنا بلي كابابل يكونوا كاينين دي جون يشوفوا في هاد لا فورماسيون ما عندهمش ماتيريال تسمى بوكوا با ما يسييوش تاني جون او موان في ان بي سي ومن بعد كي واحد يدفد لا باز ديالو يقدر يرياليزي نابورت كال بروجي. في لوطر كا انا حنخدمو بلوجيسيال تاع بروتيج. لا سيمولاسيون ما تندرش غير في الالكترونيك بصح في الالكترونيك كاين بليزيور لوجيسيال اللي حنسيو نخدمو بهم شغل او موان بشويه منهم بصح اللوجيسيال اللي معروف بزاف اللي يخدموا به بزاف سي بروتيج ومام في لافاك ديالنا باب الزوار يخدموا به. اللوجيسيال ديالنا نديفيزي لزوج فيه ايزيس و ارس. ايزيس هو اللي فيه لا بيبليوتيك الكترونيك اللي فيها لي كومبوزون اللي تقدر تخدم فيهم ودير فيهم لا سيمولاسيون. و ارس سي بوكو بلوس ابري جون ما يمشي لك البروغرام ديالك و سي بون درت رياليزاسيون بصح نتماك حاب جون تزيد تخدم اون كارت بروفيسيونيل شويه تخدم بارت تما بالك نشوفو من بعد كي نافونسيو بيان في نوتر فورماسيون. بصح في الديبي الصح اللي نتحقق سي بيان ايزيس.
في لا بار دانفو نحط لكم ان لين pour télécharger Proteus و une vidéo explicative كيفاش télécharger plutôt كيفاش تنستاليه. كاين plusieurs versions تاع Proteus. انا personnellement عندي 8.0 كيما قلنا فيها دو بارتي ARES و EASYS. حنا نسحقو EASYS pour simuler بس ARES قلنا c'est un niveau genre اللي ماناش حنديروه pour l'instant. هذه الانترفاس ديالنا رانا نخدمو بها. العفايس اللي نسحقوهم جوغ بلوس ولازم تعرفوهم سي بيان. جو قلت لكم باللي بروتيوس فيه اون بيبليوتيك كبيره تاع لي كومبوزون و لي كومبوزون فيت تلقاهم اون انجلي. حنا اللي نسحقو سي بيان اردوينو و لي كومبوزون اللي يخدموا به. اون رومارك اردوينو البيبليوتيك ديالو ما كاش في بروتيوس سما لازم نطلعها. بور سولا انا حنديرو اون فيديو تاني في لابار دانفو اللي فيها كيفاش تدخل اردوينو ديالك في بروتيوس باش نقدروا نخدموا اونصومبل ابري. في البروميير بارتي كي شفنا دي كومبوزيسيون ديال لا كارت اردوينو ديالنا هضرنا على دي بين اونطري سورتي اللي حيعاونونا في لا كومونيكاسيون بين لا كارت و لونفيرونمون اكستيريور. هضرنا على دو نوسيون اللي هما لا باز ديالنا انالوجيك و نيميريك هما صح في البروغراماسيون ديالنا. جون البيهم رانا حنخدمو باش نديرو البوزوان ديالنا غير بهاد لي دو نوسيون. لا ديفيرونس بيناتهم جون لا ديفيرونس بيان تعرفوها باش كي تكونوا تخدموا اون فوا تعرفوا واش من شواكم حتخدموا به انالوجيك ولا نيميريك راح تجيكم بزاف الخدمه سهله. نبداو بالنيميريك. نيميريك هو فيه دو زيتاب سما سي لو بلو سامبل. سما تقول عفسه كاين ولا ما كاش تعطيها طونسيون تمشي دير لك هذيك العفسه وماكسيموم ديالها سما تكون ولا ما تكونش كامل تعطي لها زيرو ما تمشيش كامل. عندها دو نيفو برك سما سوا تمشي سوا ما تمشيش ما كاش في النص كيما لومبا سوا تشعل سوا تطفى جون تشعل ماكسيموم ولا تطفى تتقولها هكا. هذه نيميريك اللي نعيطوها في اردوينو ديجيتال. و انالوجيك لا شغل تفاريي سينيال كومبلي زعما دوكا لا ميم جون لاد لومبا اللي كانت عندي في الديبي اللي في النيميريك نقدر سوا نشعلها سوا نطفيها برك. هنا نقدر نلعب في لي فالور ديالها تما نقدر نشعلها بنص برك ولا نشعلها ب 25% برك من لومينيتي ديالهم ولا زعما ان موتور نقدر ما ندوروش بلا ماكسيموم جوغ الفيتاس ديالو نقدر ندورو بنص. سيكي الكونترير في النيميريك سما لو كانت تخدم بالموتور ديالك حيخدم لا فيتاس ماكسيموم ديريكت. هذه لا ديفيرونس بين نيميريك و انالوجيك. وشفنا بلي كاين دي بين في اردوينو اللي هما نيميريك و لي بين اللي هما ديجيتال برك بلوتو انالوجيك باسكو نيميريك هي ديجيتال. لو تفوتو جون تعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم بعد الخدمه راح تجيكم بزاف سهله. دوكا ندوزو لا بارتي دو بروغراماسيون. حنشوفو quelques instructions de base اللي حنخدمو بهم. des instructions genre نقدرو نقولو apprendre bon genre تقدر تنساهم ولا تنسى كيفاش يتكتبوا طابي برك سور جوجل بصح بيان genre لازم تكون تعرفهم هادوما. نبداو بلا بروميير انستركسيون ودي تكون في سيت اب. ديجا اون بيت رومارك سيت اب genre عندو اسباس ما فيه genre ديالك حتخدم فيه يتحل اون اكوراد ويغلق لاكوراد هذيك بيناتهم اللي تقدر تخدم في السيت اب ما تكتب فوقه ولا تحته مالكش في السيت اب. واللوب تاني عنده اكوراد يبدا بها ويخلص بها. لو كان تكتب فوقه ولا تحته ما راكش في اللوب ثم لازم تكتب البروغرام ديالك في لي بارتي هذوما اونطر لي زاكوراد هادو. نبداو بلا بروميير انستركسيون اللي هي بين مود. واش معناتها بين مود؟ دوك احنا قلنا بلي عندنا بليزيور بين ياك وهذوك لي بين راهم حيكونوا دي زونطري ولا دي سورتي. ثم سواء راني حنجيب عفسه من ليكستيريور لا كارت ديالي سما اونطري سواء نخرج عفسه سما سورتي. هاد العفسه راح نديروها شغل في البين مود سما لو مود تاع لا بين ديالك. لا سانتاكس شغل امبورطون بزاف سما كي تكتب بين مود عندك الام ماجيسكول و شغل لا كولور ديال البين مود تتبدل شغل ما تكونش بيضاء. زعما دوك انا كان نكتب بين مود كلش مينيسكول مايش حتبدل لا كولور سما كاين غلطه. دونك عندنا الام لهنا حيكون ماجيسكول باش
لا سينتاكس ديالك تكون صحيحه. ومن بعد نحلو بارونتيز، نحطو النيميرو تاع لابين ديالنا تما من 1 ل 13 ولا A0 A2، ما نحطوش من بين هذيك. ومن بعد نقولو واش راهي، تما سوا تكون اوتبوت اللي هي سورتي ولا انبوت اللي هي اونطري، تما وحده من هاد لي دو. ومن بعد نغلقو لا بارونتيز ونديرو بوين فيرغول. هكا نكونو ديفينينا العبسه لا بلوز امبورطونط واش من بين انا نخدمو بها والمود ديالها، تسمى اردوينو وعقل واش من بين راح يخدم بهم واش راهو حيديكلاريهم. تسمى لو كان تكون اون بين راح يخدم بها اونطري ماش حيقدر يبدلهم بتولي سورتي، تسمى هذه اونطري سي بون. ولا ميم شوز في سورتي، لو كانت سورتي ماهيش حتبدل. دوكا ندوزو للوب. كيما قلنا ديجا عندنا ديجيتال و انالوج، وهادوما راهم حيتقاسمو اونطري ولا سورتي. تسمى حكمنا اون بين ديكلاريناها اي سورتي ولا اونطري، ومن بعد نجيو نشوفو تحت واش رايحه دير. اون بين اللي هي ديجيتال، دوكا انا على بالي بلا بين ديالي خيرتها ديجيتال وخيرتها سورتي ياك. واش يجي معاها؟ تجي معاها الانستركسيون رايت، تسمى نقولوا له ديجيتال رايت. تسمى شغل اردوينو ديالي او يكتب لونفيرونمون اكستيريور عفسه، تسمى يبعث لها عفسه. ديجيتال رايت تحل لا بارونتيز، تكتب لا بين ديالك داك نديكلاريها كوم سورتي تحطها. ومن بعد تيك فيو كو رانا في الديجيتال عندنا دو زيتاب برك، سوا 1 سوا 0 كيما شفنا ديجا. تسمى سوا هاي سوا لو، تسمى هاي ليطا الفوقاني تمشي هذيك العبسه تشعل، لو تسمى طفيها ما نعطيلهاش طونسيون. ومن بعد عندنا انالوج رايت لا ميم شوز، عندي اون بين انالوجيك ديكلاريتها كوم سورتي، تسمى نديرو انالوج رايت، نحطو النيميرو تاع لا بين ديالنا. ومن بعد انالوجيك قلنا عندنا بليزيور ايطاب، شغل ما راهيش حتكون زعما غير ماكسيموم ولا مينيموم. عندنا ان انترفال دو فالور يمشي من 0 حتى 255، وانت تقدر تفاريي فيه ساشون كون 0 هو المينيموم و 255 هو الماكسيموم. وعندي كامل لي فالور اللي من 0 ل 255 نخدم فيهم، زعما كيما زعما تقولني 0 255 تسمى 0 هي 0%، 255 هي 100%. ومن بعد لي فالور اللي في الوسط هما راح نخدموا بهم. وكي نديرو ان بروجي نخدموا بهاد لانستركسيون نشوفوا بيان كيفاش نقدروا نخيروا لا فالور ديالنا. هكا كنا في السورتي. وفي لونطري دوكا انا عندي عبسه راهي في لونفيرونمون اكستيريور كاش فالور انا حابه نعرف واش راهي. تما زعما في لو كا تاع زعما ديجيتال نحكم هذيك اون فالور، عندي فالور زعما نسميها هي راني نعرف ليطا ديالها ايغال. اذا كنت في النيميرو كنكتب ديجيتال من بعد ريد اني نقرا جول هذيك لا فالور لا برا اني حابه نعرفها شحال راهي ولا ليطا ديالها ريد، ونحط النيميرو تاع لابين. سما هذيك لاكسا لي كونيكتي في لابين الفلانيه، جول ماشي نابورت كال بين، يعطيني لا فالور ديالها، يعطيهاني سوا 1 سوا 0، سما سوا هاي سوا لو. وفي انالوج ريد عندي اون اوتر فالور اللي راهي انالوجيك سما فالور 2 انالوج ريد نيميرو تاع لابين، سما يعطيني لا فالور تاع هذيك لابين وشنو هي، وما يعطيهاني جول بين 0 ولا 1، يعطيني بلا فالور اكزاكت اللي راهي فيها. تسمى ماشي غير يعرف اسك راهي شاعله برك ولا طافيه، لا تسمى لا فالور اكزاكت اللي راهي بها. لو ديرني بوين راح نشوفوه اليوم هو ان بوين بريميرمون يعاونك باش تنظم الخدمه ديالك وتكون تفهم بيان البروغرام ديالك، ومام كي توري البروغرام ديالك لواحد حيفهم بيان واش كاين واش راك تخدم ميتو. وثاني ان بوين امبورطون جو زعما لي فالور زعما تحب تدخلهم لاكارت ديالك لازم تعطيلهم اسم ديكلاريه باش من بعد يبداو يعقلوه. كيما قلنا من قبل زعما فالور 1 ايكال ديجيتال ريد نيميرو تاع لابين، هذيك فالور 1 هو ما يعرفهاش، لازم ديكلاريها له من قبل بلي فوالا راح تدخل لك فالور 1 واش من تيب تاني هاد الفالور 1 راح تدخل باش من بعد يستوكي فيها، سينو هو من الاول ما يكونش يعقلها. سما لازم قبل انت ديكلاريها له. هي تقدر ديكلاري شغل معلك تخدم في البروغرام وتبدا ديكلاري، بصح كاين الميثود اللي شغل تكون خير باش تنظم شغل من الاول على بالك لي فاريابل ديالك اللي تخدم فيهم ديكلاريهم كامل بعد تبدا تخدم. لا بارتي اللي نديكلاريو بها هي لا بارتي اللي تجي فوق السيت اب. تسمى قبل ما نبداو في السيت اب نديكلاريو العفايس اللي ما يعرفهمش اردوينو ولا نسميو عفايس ولا نجيبو دي بيبليوتيك. العفسه الاولانيه
عندنا l'instruction هذه. دوكا انا عندي لا بين 3 ياك فيها اون لاد روج. لاد تسمى شغل اون بتيت لامب اون الكترونيك شغل صغيره نعيطوا لها لاد تشعل روج. لاد روج كي نحب لتحتها نعطيلها اوتبوت ولا انبوت. في عود من عيط لها نيميرو دو بين ديالها 3 ندير لها اسمها لاد روج. بصح واش لازم نفس نديكلاريها من الفوق ثم ندير بلي لاد روج بون كونست انت لاد روج ايغال 3 بوين فيرغول. وبعد في عود من ندير لها 3 نكتب لها لاد روج. وكي نبدا نخدم بها لتحت اشاك فوا نعيط لها لاد روج. هكا خير ملي شغل تنسى لاد روج ديالك واش من بين راهي تروح تحواز بالك تلفلك. هكا بيان شغل ديريكت لاد روج تعيط لها اسمها. كاين دوزيام بوين دوكا زعما ها يولاو نقدر شغل تاني تبدلو اسمو تعطيلو ان الاسم ديالو ومن بعد فاول ما تعيطلو لاو تعيطلو بالاسم اللي مديتهولو. هادي باش نتا شغل تقدر تفهم البروغرام ديالك بيان كيسيون دورغانيزاسيون برك. و البوين بلوز امبورطون هذا كيما هاد الزوج الاولانيين ماشي عفسه لازم ديرها هادي عفسه برك باش تورغانيزي. بصح لو بوين امبورطون هو تاكيد راك حتدخل فاريابل راك حتستوكيها كي تعيط لها ومن بعد اردوينو ما يعقلهاش. تسمى هاد العفسه لازم نديكلاري له قبل من الفوق بلي فوالا مدخلين لك دي فالور والتيب ديالهم. دوكا كيما دوكا كندير انت فالور 1 العفسه الاولانيه وحيعرف بلي لتحتها كي نكتب له فالور 1 راهو مديكلاري له الفوق بلي عنده فالور 1 يدخل. وانت معناتها ان شيفر نورمال شغل شيفر من 0 ل 10 شغل شيفر نورمال. وفلاوت معناتها ان شيفر بلا فيرغول زعما كي حق زعما في ديجيتال ان ولا 0 ما نديرش فلاوت ندير انت ديريكت باسكو على بالي بلي حيدخل لي 0 1 ما حيدخل لي فيرغول. فزعما لو كان نخدم بالنوميريك عندي دي فالور من 0 ل 255 فيهم زعما طيح لي 50.2 ولا ليسونسيال ان شيفر بلا فيرغول. سما لازم نديكلاري هذيك لا فالور بالفلاوت. بون نقدر نديكلاريها بانت يعطيني شيفر سون فيرغول. فزعما لو كان نسحق عفسه اكزاكت ندير فلاوت. كاين دوطخ داتا تيب لي نخدمو بهم بصح بور لانستون هادو هما تاع لا باز نبداو نخدمو بهم. لا بروشين بارتي انا حنديرو لا بروميير رياليزاسيون في لا فورماسيون ديالنا.